السلام عليكم. كما راكم تشوفوا هنايا عندكم الظلمة، راهي خرجنا نشرو انا والزوج تاعي، شرينا مطلوع، خرجنا مول المغرب نشرو قهوتي هذا وراني نشرب فيها. شريت هذا les légumes غادي نديره دروك والكبده، شرينا هنايا شوكولا، شرينا تما نص هاد الخطرة غير سقايط، ما شريتش بزاف صوالح nécessaires، غير غاليطه، pâté، camembert نسيته كاع ما درتهش في العشاء. شريت هذه boîte كبيرة، شريت توفيا ماكسون تاع tartiner، شريت هذه الشوكولا، شرينا شوية صوالح اللي مخصوصين تاع هاد السيمانة. normalement جاتني 400,000، والله ما شرينا فيها والو، شرينا غير صوالح خفاف. راهم كما كنتو تشوفوا اللاقطه تاع بنتي. شريت هذه الدجاجة 38,000، شريت crème fraîche وال flan، ولدي بغى ال flan جابه thon، شريت la levure، نضل نحوس على القابصه ما لقيت، شريت غير هادو. شريت هادي كونديا، شرينا هادي كانت promotion، savon liquide وامير bien sûr. وهنا يعني ندير في العشا تاع يالله يالله. شريت شوية كبده 35,000 هكا، راني قاعدة نقطع فيها هنايا معاكم. ما تنساوش ديروا لنا like وكملوا معايا الفيديو التالي تشوفوا العشا كي جا باش تذوقوا معايا الا عجبكم ولا لا، شوفوا la finition. المهم هنايا راني نقطع في الكبده طراف طراف، باغي نقليها. ودروك نجيب هذاك ال moule تاعي الاسطوري، ماشي ال moule، هذاك الطاجين تاعي. وهذه سيتها مش عارف ما عجبتنيش بزاف، حسبتها كيما الحريره مداري. كاين les soupes لي جو شابين هكا، soupe خفاف. سيت هادي معليش كليناها هكا وانتكلت. وهنايا درت المقارون تاعي يغلي ايا، ودرت فيه صوالحه كيما يقولوا، درت crème fraîche، شوية فرماج، شوية fromage râpé. هنايا صوالحي كانوا ينقلاو، الاخر كانت تطيب، وقهوتي toujours راهي معايا. درت الفرماج وجبت السلاطه قطعتها بو خفيف، درتها سلاطه normale ماشي مزوقه باش نوعو الطابله، وتاني مليحة للحليب المرضعات. وهنايا ال pâté هذا اللي شريته صايد الشنته، شوية زيتون كحل في السلاطه. ما غليتش البيض خاطر ça y est كانت c'est trop tard. وهنا عندكم كي راه يلفلف كلشي راه حامي. الكبده بغاوها غير هكا بلا la sauce. وهنايا ليمونات تاعي كيما على بيها ما بغيتش كاع نقص، شفتوها. قولوا لي شو رايكم في العشاء اللي درتها لكم اليوم.